دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الاخوان مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نبداو مع لو بروميير الغوريثم في لوردونونسمون بريونتيف ا بيريوريتي فيكس. لا بيريوريتي كتبقى فيكس مزيان، و لو طون ديال ليكزيكسيون ديال هذوك لي زيطاج مزيان. دونك ندوزو مباشره باش نتعرفوا على لو بروميير الغوريثم. لو بروميير الغوريثم سميتو ريت مونوثوريك اناليسيس، الاختصار ديالو هو RMA. دونك اشنو هذا الالغوريثم، علاش كيبازي حيت قلت لكم كاين دي كونديسيون كيعتمد على شاك الغوريثم، كيعتمد على شي حاجه باش يقول لك باش يستف ولا باش يستف هذوك لي زيطاج على حسب لا بريوريتي، شكون غادي تسبق عاد هذه على هذا الالغوريثم. علاش كيعتمد هذا الالغوريثم؟ اللي بازي سور لا بيريود، اللي بازي سور لا بيريود، كيعتمد على لا بيريود ديال شاك طاش. شنو هو البيريود؟ هو هذيك المده الزمنيه فاش كتعاود. الا في هذه الحاله خاص اصلا في هذه الحاله راه اصلا كنهضروا على لوردونونسمون ديال لي زيطاج، خاص تكون اصلا بيريوديك. هذه خاص تكون اصلا بيريوديك، هاد لي زيطاج خاص تكون اصلا بيريوديك باش نتايا تقول باش تخدم بهذا الالغوريثم خاص اصلا لي زيطاج تكون بيريوديك. علاش؟ حيت هذا الالغوريثم اللي بازي سو لا بيريود، دونك ما يمكنش اون طاش ني با بيريوديك وتخدم معانا وتخدم هذا الالغوريثم معاك، دونك ما يمكنش. دونك كيفاش اسيدي اللي بازي سو لا بيريود؟ كيفاش؟ ها سيدي شنو كيقول لك؟ قال لك لا طاش لا بلو بوتي بيريود اي لا بلو بريوريتي. لا طاش اللي عندها البيريود الصغير هي اللي كنسبقوها، هي اللي كتكون عندها البريوريتي كبر، هي اللي باش كنسبقو الصغيره عاد اللي صغير منها اكسيتيرا، وهكا كنطلعوا. دونك كيعتمد على لا بيريود. كيفاش سيدي؟ كل ما كانت لا بيريود ديال واحد الطاش صغير، كل ما سبقناه هي اللي كنسبقها، هي اللي كنسبقوها هي الاولى. دونك كنتمنى ان لو برينسيپ دو فونكسيونمون ديال هاد الالغوريثم راه باين. دونك ملي كنعطيك انا دابا بزاف ديال لي زيطاج، خاصك تعرف بعدا واش لي زيطاج سون اوردونونسابل. دونك ممكن ندير لهم الجدول. شنو هو الكونديسيون. دونك فوالا تعرفوا دابا على الكونديسيون. لا كونديسيون باش تعرف انت الا طافيت لك واحد 100 طاش ولا 40 طاش ولا 50 طاش ولا 3 ديال لي طاش ولا 4 ديال لي طاش، باش تعرف بلي راه هما اوردونونسابل، اي ممكن دير لهم الجدوله، اي ممكن تكلاسيهم. هذه هي اللي تسبق عاد هذه. دونك ممكن دير لهم الجدول. اشنو هو هذا الكونديسيون؟ هذا الكونديسيون سيدي كيقول لك خاص يكون لا سوم ديال سي اي سور بي اي. لا سوم ديال سي، شنو هو السي؟ لا سي راه ديجا هضرنا على لي كاركتيرستيك ديال لي طاش. اشنو طاش بالضبط؟ طون هي اون طاش مزيان، واحد لاطاش. اشنو هي السي؟ السي هي لا كاباسيتي ديالها، هي هذيك شحال خاصها باش تيكزيكوتا، 5 دقائق 6 دقائق 7 دقائق، شحال خاصها باش تيكزيكوتا. السي هي شنو قلنا؟ هي ليسباس. وي ليسباس شنو قلت؟ والله الا مشات لي حتى هاد لونفون. دونك سي مشات لي سي لا كاباسيتي. وي سي لا كاباسيتي، مشات لي لا كاباسيتي ديال لا طاش داك. و بي شنو هي؟ شنو هو بي هو البيريود ديال شاك طاش راه كتكون عندها هاد لي كاركتيرستيك. كيكون عندها البيريود الا كانت بيريوديك، و لا كاباسيتي ديالها شحال خاصها باش تيكزيكوتا. دونك كدير نتايا لا سوم ديال شاك طاش، كتاخذ لا كاباسيتي ديالها غادي تقسمها على البيريود ديالها، وخاص هادشي هاد لا سوماسيون خاص يكون انفيريور لاش ان شنو هو النومبر ديال لي طاش. هذا نومبر دي طاش، النومبر ديال لي طاش اللي عندك في السيستيم ديالك. ان نضرب في ولا فاكتوريال ديال جوج على بويسونس واحد على ان ناقص واحد. دونك هاد لا غولاسيون خاص تكون فالابل. الا عطيتك انا ولا البروسيسور هكا كيخدم، الا كان كيعتمد على هاد الالغوريثم هكا كيخدم. الا صيفطتي لي انت بزاف ديال لي زيطاج، اش كيدير باش يدير لوردونونسمون؟ باش دير لوردونونسمون باش نستف هذوك لي زيطاج باش نعرف البريوريتي ديال كل وحده. اول حاجه كنعتمد على البيريود افون كاع ما نعتمد انا على اول حاجه اش كندير؟
كنشوف بعدا واش هذوك لي زيتاج سون اوردونونسابل، واش ممكن نكلاسيهم ولا ندير له لوردونونسمون. اش كندير؟ اول حاجه كنحسب هاد لا كونديسيون، هاد لا كونديسيون راه سوفيزون. كنحسب هاد لا كونديسيون، كناخذ كل طاش كنحسب ليها هاد القسمه ولا هاد الخارج ديال لا كاباسيتي ديالها مقسوم على البيريود ديالها ديال الاولى، زيد عاوتاني لا كاباسيتي ديال الثانيه مقسوم على البيريود اكسيتيرا. غادي نشوف واش هو انفيريور على ان اللي هو النومبر ديال لي زيتاج لي صيفط ليا فاكتوريال ديال جوج على بويسونس واحد على ان موان زد. دونك هذا هو الكونديسيون. ابخي نتايا ملي كتلقى هذا كونديسيون سوفيزون كتقول فريمون راه لي زيتاج ديالي سون اوردونونسابل. دونك شنو هي ليطاب الثانيه؟ هي انك تكلاسيهم على حساب شكون غادي تسبق وشكون غادي تكون هي الاخرانيه. علاش غادي يعتمد هذا الالغوريثم؟ باش قلنا كيعتمد على البيريود. كيفاش اسيدي كيعتمد على البيريود؟ كيقول لك اسيدي كل طاش غادي نقول بلي طاش واحد غادي تسبق على طاش جوج في حاله بلا كونديسيون الا كان لا بيريود ديال طاش واحد صغير على البيريود ديال لا طاش الثانيه. دونك على حسب لا طاش لا بلو بوتي بيريود اي لا بلو بريوريتي اللي كتكون عندها ولا بريوريتي كبيره. دونك شنو هو بعدا هاد لا كويفيسيون لا سوماسيون سي اي سور بي اي؟ شنو هو هاد لا سوماسيون؟ كتسمى هو الفاكتور ديوتيليزاسيون ديال البروسيسور. هذا هو الرمز ديالو، كنرمزو ليه اي تساوي لا سوماسيون ديال سي اي سور بي اي. دونك هذا كيتسمى لا فاكتور ديوتيليزاسيون ديال لو بروسيسور. دونك كنتمنى ان الامور راه واضحه. دونك ندوز دابا على واحد ان سامبل اكزرسيس ان شاء الله اللي غادي نحاولوا نطبقوا فيه على هادشي اللي قلنا. دونك انا عطيتك دابا بزاف عطيتك ثلاثه ديال لي زيتاج، طاش واحد طاش جوج طاش ثلاثه، وكل طاش عندها دي كاركتيرستيك ديالها. طاش واحد عندها الغيفي كتنوض ولا كتخدم مع زيرو ار ايكال زيرو، لا كاباسيتي ديالها ايكال 3، لا بيريود ديالها ايكال 20. الثانيه ار ايكال زيرو، لا كاباسيتي ديالها ايكال جوج والبيريود ديالها ايكال 5. الثالثه الاخرانيه ار ايكال زيرو، لا كاباسيتي ديالها واحد والبيريود ديالها ايكال 10. دونك اشنو خاصك دير باش بعدا تشوف واش هادي كنقول اشنو قلت لك؟ قلت لك ليتيديان ديال لوردونسابيليتي ديال لا كونفيغوراسيون سويفون. دونك هاد ديال لي زيتاج ايتيديال ولا درس ليا لوردونس واش ممكن ندير لهم الجدول ولا لا. دونك اشنو غادي دير؟ اول حاجه نتايا كتشوف هاد لا كونديسيون بعدا واش هما اوردونسابل ولا لا. الا كانوا اوردونسابل انا غادي نكلاسيهم لي على ديال لا بيريود. كل ما كان لا بيريود ديال واحد طاش صغيره كل ما كانت هي الاولى. دونك داكشي اللي غادي ندير دابا نحسب انا هاد لا كويفيسيون. دونك هاد الكويفيسيون شنو فيه؟ كيقول لك اسيدي دير لا سوماسيون ديال لا كاباسيتي على البيريود ديال شاك ايطاج. دونك داكشي اللي غادي ندير دابا. دونك ها الكاباسيتي ديال الاولانيه هي 3، البيريود ديالها هو 20. دونك كدير 3 مقسوم على 20 زيد عليها الثانيه 2 مقسوم على 5، 2 مقسوم على 5 بليس الاخرانيه 1 مقسوم على 10، 1 مقسوم على 10. خاص هادشي كلشي يكون انفيريور لاش يكون انفيريور ولا ايكال لاش ديال ان شحال من طاش عندي 3. دونك 3 فاكتوريال ديال 2 على بويسون شحال 1 على ان اللي هي 1 على 3، 1 على 3 ابخي موان زد. دونك غادي ندير انا هاد الكالكول ونفيريفي واش هاد ليغاليتي كتحقق ولا لا. دونك عندي 3 مقسوم على 20 شحال؟ 3 مقسوم على 20 تساوي 0.15. ها هي 0.15 بليس 2 مقسوم على 5 دونك تساوي 0.4 زائد 1 مقسوم على 10، 1 مقسوم على 10 تساوي 0.1. ها هي 0.1. غادي نفيريفي بلي هاد لاصوم راه اصغر من 3 فاكتوريال 2 على بويسونس 1 على 3. دونك 2 على بويسونس ديال 1 مقسوم على 3 دونك تساوي 1.25. غادي نقص منه 1 ناقص 1 وغادي نضربو في 3. دونك تساوي 0. هادي كلشي راها كتساوي 0. هادي كلها فيريفيو ياك ما عنديش شي خطأ. 0.7 77 7. فوالا غادي نشوف دابا لا سوماسيون ديال هادي. دونك عندي 0.15 0.15 زيد عليه 0.4 ابخي زيد عليه 0.1.
دونك كتعطيك 0.65. واش هي فريمون اصغر ام تساوي من 0.777. دونك فريمون لا كونديسيون راه محقق. دونك لا كونديسيون ديالي راه محقق. فوالا دونك فريمون 0.65 راه اصغر من 0.77. دونك لا كونديسيون محقق. اش غادي نقول؟ كنقول اسيدي بلي مباشرة ابخي هادي كنقول بلي لي زيطاش ديالي لي زيطاش سون اوردونونسابل. اوردونونسابل ياك اوردونونسابل اوردونونسابل راه لي زيطاش ديالي سون اوردونونسابل. دونك دابا انا غادي نقول لك شكون اللي غادي يتسبق وشكون اللي غادي، حيت هنا كنقولوا على لا بريوريتي سون فيكس. لا بريوريتي راه فيكس، لا بريوريتي راه فيكس، دائما اللي كتسبق هي اللي غادي تسبق. دونك اش غادي ندير؟ غادي نكلاسيهم اسيدي لا بريوريتي شكون اللي غادي تسبق عاد الثانيه عاد الثالثه شنو هي. دونك علاش غادي نعتمد؟ غادي نعتمد على البيريود. دونك فقط غادي نعتمد على هاد لابارتي ديال لا بيريود هاي باش غادي نحدد شكون اللي غادي تسبق وشكون غادي تكون هي الاخرانيه. اشنو هو؟ شنو قلت لكم؟ لاطاش لا بلو بوتي بيريود هي لا بلو بريوريتي. دونك اشنو هي لاطاش اللي عندها البيريود صغير؟ هي هذه لاطاش جوج اللي عندها البيريود 5. دونك عندك البريوريتي ديال لاطاش 5 فهي كبار من اللي تابعها تبع لاطاش 3. تابع لا بريوريتي ديال لاطاش 3 كبار من البريوريتي ديال لاطاش 1. دونك توجور شكون هي اللي غادي تيكزيكوتي الاولى؟ درت لكم هنايا 5 ديال جوج. فوالا دونك توجور لاطاش جوج هي اللي كتيكزيكوتي الاولانيه عاد 3 عاد 1. كنتمنى ان الامور راها واضحه. فوالا هادشي اللي كاين، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله باش غادي نديرو واحد ليكزومبل يكون شويه فيه شويه ديال الخدمه، وغادي نديرو بليس كو سا غادي نديرو الكرونوغرام كيفاش هادوك لي زيطاج كيتمشاو مع الوقت. هذيك ليكزيكسيون ديال هذيك لي زيطاج غادي نشوفو كيفاش غادي تمشيو مع الوقت ان شاء الله. دونك يا خوان كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، وما تنساوش ديما لايكات الفيديو ديالنا باش نزيدو لقدام ان شاء الله. دونك نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع اكزرسيس جديد.